عليك يا سيدنا يتجلى عليك. نعم يا قرآن. كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم يا نعم يا سيدنا. تعليق يا سيدنا. الله الله ان شاء الله عليه وسلم. الله يزيدك يا عم محمد. صل على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. نعم. ام الحاج حمدي الصورة. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. نعم يا رب. نعم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله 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 الله. نعم يا عم الشيخ محمد. عليك يا سيدنا. الله أكبر. عليك يا أبو رمضان. نعم يا رب. نعم نعم نعم. أيام
عليك. صل على سيدنا النبي. ان شاء الله مولانا. الله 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 الله. وعلى الذين يطيقونه فدية لا إله إلا الله. فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم وأن الله الله الله. قربت تعالي. حبيبي يا باشمهندس عمر يا غالي منور الدنيا. نعم نعم. منور الدنيا يا باشمهندس عمر. محمد صل على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله مولانا. سلام طيب يا مخرج يا كبير. سلام طيب يا باشمهندس عمر. ربنا يعود علينا عليك بخير يا رب. أكبر. نعم يا عم.
محمد صل على سيدنا النبي. يا الله يا مولانا. نعم. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر والذين